شكر لفرقة نور الهدى سيدنا محمد على الوصلات الإنشادية الرائعة والجميلة اللي قدمتوها لنا اليوم ضمن استديو صباح الشام. شكرا لتواجدكم. مشاهدينا الكرام، السعال التحسسي يعرف أيضا باسم التهاب القصبات أو التهاب الشعب الهوائية، وهو أحد أمراض الحساسية التي قد يصاب بها الأطفال وحتى الكبار في فترة معينة. نعم دلال، الأمر الذي يدعو إلى قلق الأهل عند سماع سعال أطفالهم والذي قد يحدث نتيجة أسباب عدة نتعرف عليها من خلال ضيفتنا في الاستوديو الدكتورة رنا فؤاد فرهود، الاختصاصية في طب الأطفال. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك، يسعد صباحكم. أهلا وسهلا فيك ويسعد صباحك دكتورة. صباح دكتورة، بالنسبة للسعال التحسسي عند الأطفال، شو هي بتكون الأعراض المصاحبة له؟ هو موضوع جدا مزعج حقيقة طبعا. حتى عند الكبار، وبعتقد الطفل اللي بيعاني منه بيكبر معه هذا الموضوع، لأنه ما بعتقد في علاج جازم لهي الحالات. تمام. هلا لحتى أعرف أنا شو عم نقصد بالسعال التحسسي، بدي بالبداية أعرف شو الحساسية عند الأطفال. كيف بتصير الحساسية عند الأطفال؟ الجهاز المناعي عند الطفل أو عند الكبار بشكل عام لما بيفوت أي جسم غريب، سواء كانت عبارة عن بكتيريا أو فيروسات أو حتى مواد مؤرجة اللي نحن بحالة الحساسية، كردة فعل بالنسبة له هو بيفرز مواد كيماوية من ضمن الهستامين. هالمواد بتساعد على طرد أو التخلص من المواد الداخلة للجسم. احيانا بتكون رده فعل الجسم عنيفه، فبيصير عندنا في فرط بافراز هي المواد الكيماويه. هالمواد الكيماويه منها الهستامين بتؤدي لظهور اعراض التحسس عند الاطفال. فاعراض التحسس بتكون مو فقط عباره عن سعال، بتكون اعراض مختلفه، اما حساسيه جلديه او صدريه او انفيه او حتى عينيه. تمام. فبالتالي من اهم الاعراض هو السعال التحسسي. تمام. هذا هو سعال تحسسي نتيجة دخول مواد بتؤدي لتهيج القصبات وظهور السعال عند الطفل. تمام. دكتورة رنا، شو الفرق بين السعال التحسسي وسعال نزلة البرد؟ يعني هلا الأهل اللي عم يتابعونا يمكن ما عندهم، في بعض الأهل ما بيفرقوا بين إنه هي السعلة عبارة عن برد أو هي السعلة لا هي سعلة تحسسية مزمنة موجودة عند هذا الطفل. تمام. هلا بالنسبه للسعال التحسسي مثل ما قلنا نحن لما بصير في تحسس بصير بالجسم كله، فمن الاعراض اللي بترافق السعال التحسسي احيانا هي حكه الانف، العطاس، الدماع، بالاضافه احيانا للطفوح الجلديه اللي بتظهر عند الاطفال، الم او وخز بحس حرق بالحلق بحس الطفل. بنزلة البرد أو سعال البرد اللي بتقصدي فيه ممكن نحن نقصد فيه هو الإنتانات التنفسية الفيروسية اللي بتصيب الأطفال بفترة الشتاء، فبتؤدي أيضا لسعال. هذا اللي ما يعرف عادة بسعال البرد. الفرق بينه وبين السعال التحسسي هو الفترة أو الوقت اللي بيصير فيه عند الأطفال هو هذا السعال. بالنسبة للسعال التحسسي من أهم أعراضه أنه هو مزمن، أو من أعراضه هو من صفاته أنه هو مزمن، بيمتد حوالي 15 ل 3 أسابيع عادة، وممكن يجي بأي فترة من فترات السنة. في عندنا ذرة للسعال التحسسي، أحيانا بيكون فترة الربيع، فترة الخريف، طبعا الربيع بسبب وجود غبار الطلع، بالإضافة لوجوده بفصل الصيف أو أي فصل من السنة في حال وجود المواد المؤرجة أو المسببة للحساسية. بينما بسعال البرد بنشوفه انه هو عادة بيكون غالبا بفصل الشتاء نتيجة تعرض الطفل للإنتانات التنفسية، بيبدأ بمرحلة شديدة خلال أسبوع عن زوال الفيروس من الجسم أو تحسن الطفل بنلاقي انه زال سعال البرد، على عكس سعال التحسسي اللي بيمتد لفترة أطول. تماما. دكتورة، بالنسبة للأعراض اللي بترافق السعال التحسسي يمكن من أهمها ارتفاع درجات الحرارة، لو نحكي عن هذا الموضوع كيف بيتم التعامل معه؟ هلا نحن لا بالعكس، بالسعال التحسسي هو ما في عندنا ارتفاع درجه حراره، لانه هو عباره عن آلية فيزيولوجيه فقط. بينصاب عندنا بيصير في عندنا تقبض بالتضيق بالقصبات او الشعب الهوائيه، بيصير في عندنا افراز مخاط، عاده بيكون مخاط شفاف او سائل. بينما بالسعال البرد هو عاده او سعال التهاب القصبات او في حال اصابه بالامراض في عندنا هون ترافق بارتفاع يعني درجه الحراره. فينا نقول نفرق بين السعال التحسسي وسعال نزلات البرد من خلال درجات الحرارة، إذا مرتفعة تماما أو ما مرتفعة. تماما. تمام.
تمام. دكتورة رنا، بأي مرحلة عمرية بينصاب الطفل بالسعال التحسسي؟ هل هو ربما من بداية ما يخلق الطفل إذا كان في مورثات فهو بينصاب فيه، ولا لا ممكن يكتسبه بمراحل عمرية متقدمة؟ تمام. هلا السعال التحسسي او التحسس بشكل عام هو بيكون في عندنا عامل وراثي طبعا بيلعب دور بشكل كبير، بيخلق الطفل عنده تربه تأدبيه او تربه تحسسيه. لما بيتعرض لهالمؤرجات، طبعا نحن نفس المؤرج ممكن كل تعامل طفل او كل جسم بيتعامل معه بطريقه اخرى، ممكن انا اتحسس الطفل الثاني ما يتحسس، فهي بيكون في عندنا عامل وراثي انه الطفل مؤهب للحساسيه. الاعمار غالبا بتكون فوق سن الرضيع، ليش؟ لانه نحن وقت بيصير عندنا التحسس لازم يتعرض الطفل للمؤرج او المواد المحسسه، فبالاعمار الصغيره بيكون لسه ما في عندنا تعرض الشديد لهي المواد، الا اذا طبعا كانت البيئه الموجود فيها الطفل العفونه او الرطوبه، هي ممكن تؤدي، فمع الايام بتزيد تعرضه للتحسس وبالتالي ظهور الاعراض التحسسيه عنده. الاعمار هي بكل الاعمار بنشوفها بذروه فوق السنه، احيانا بين السنه ل6 سنين، وممكن احيانا على التعرض انه يصير في عندنا مقاومه او مطاوعه بتخف التحسس عند الاطفال بالاعمار الكبيره. تماما. دكتورة، فيما يتعلق بالسعال التحسسي بنلاحظ انه بيزيد كثير، خاصة بوقت المساء والليل. تمام. يعني حتى الكبار على فكرة اللي بيعانوا من هي الحالة بتلاحظ انه الشخص ماسك حاله وقوي كل الصبح، بس بالليل بينهد حاله وبتبلش السعلة عنده، فما بالك الطفل بيكون تمام. هالشيء اقسى عليه يمكن. فشو سبب انه بالليل بتزيد هي الحالة؟ هلا نحن لما حكينا بفيزيولوجيه او اليه السعال، لما بتدخل مواد محسسه بتدخل عن طريق الانف، فهذا بيحرض الممرات الانفيه لافراز المواد المخاطيه، سواء كانت سائله او كانت اسبك شوي. افراز المواد المخاطيه بالاضافه لتضيق القصبات. افراز المواد المخاطيه نحن بنعرف بحاله الاستلقاء بتتجمع المواد المخاطيه بالبلعوم الانفي او بالحلق، فعاده بالاستلقاء صعب انه يتخلص الطفل من المفرزات المخاطيه، فمجرد ما ينام بنلاقي جمعت المفرزات وصارت شدت السعله عليه او ازداد السعال التحسسي. هذا بسبب انه بيزيد بالليل. فبهي الحاله كثير احيانا ننصح الام انه ترفع راس الطفل او جسمه بزاويه 30 ل 40 درجه لحتى نخفف تجمع المفرزات المخاطيه، وبالتالي شده السعال للتخلص من هالمفرزات. تماما. يمكن هي نصيحه كثير بنسمعها من الاطباء، انه اذا كان في سعله عند الطفل حتى ما يختنق، وانتم تموا عم هاجس انه لا يقوم يختنق من كثر السعله، لا جلسوا له النوم، خليه ينام بزاويه مثل ما ذكرتي حضرتك 30 درجه، 30 ل 40 درجه، 30 ل 40 درجه. دكتوره، هل التحسس كثير بينسال انه انا معي تحسس مثلا بعطس او بسعل او كذا، انه انا اللي جنبي ممكن اذا سلمت على حدا ينتقل له ينعدى، وهو عباره عن تحسس. في اراء بتقول لك بتنتقل، وفي اراء بتقول لك لا انه هذا تحسس ما بينتقل. رأي الطب شو؟ حكينا انه التحسس هو رد فعل مناعي، كل جسم له رد فعل مناعي خاص، ممكن احيانا تكون رده شديده بيؤدي لافراز شديد، افراز الهستامين بدرجه عاليه، الشخص الاخر ممكن لا. فهو اكيد السعال التحسسي ما نوع معدي، لانه هو نتيجه ارتكاز كل جسم للمواد الداخله له، ممكن الغبار او غبار الطلع او الرطوبه انا اتحسس، الجسم الثاني ما يبدي هالارتكاز الشديد. فحتى لو كان طبعا بما انه نحن اكدنا انه هو سعال تحسسي، فابدا ما انه معدي للطرف الثاني. احيانا بيصير في التباس بين سعال التحسسي وسعال البرد، هون بهي المرحله نحن صرنا بقى ممكن فتره العدوى، اما كسعال تحسسي هو مرض غير معدي. تماما. دكتوره، هل يا ترى بيرافق هذا السعال صفير، ضيق بالتنفس مثل حالات الربو؟ هلا بما انه الآلية المرضية او الآلية الفيزيولوجية بتتشابه بكثير احيانا مع الربو، شو هي؟ تضيق العضلات التنفسية، زيادة المفرزات المخاطية يلي بتزد كمان القصبة الهوائية او القصبات الهوائية، هذا كله بيحرض السعال للتخلص من المفرزات ولمحاولة لتوسيع القصبات. هذا بنشوفه بالربو وبنشوفه طبعا بالسعال التحسسي، فهي الآلية متشابهة، ولذلك لما بتكون الحالات شديدة احيانا ردة الفعل شديدة بالاطفال، قد نوصل لمرحلة انه اذا كان تضيق القصبات شديد، المفرزات شديدة، انه نوصل للوزيز نحن بنقول له او الصفير اللي حكيتي عنه، ضيق تنفس، واحيانا دائما بحالات شديدة حتى قد نصل لمرحلة الاستشفاء او اعطاء المركبات الانشاقية للمساعدة. تمام.
بدنا طريقة الوقاية من السعال التحسسي. الأطباء مثل حضرتك أطباء الأطفال بينصحوا ببداية عمر الطفل إنه حاولوا ما يكون في برفان، عطورات، روائح نفاذة، حتى غسيل ثياب الطفل تكون ما يكون لها روائح قوية جدا تأذي تنفس هذا الطفل. حتى التدخين بيكون ممنوع منعا كاملا، هو ممنوع بكل المراحل المفروض، ولكن انه اكثر الاهتمام بالطفل حديث الولادة. هل فعلا هي الامور بتساعد على الوقاية من السعال التحسسي ولا لا؟ تماما. هلا نحن اذا عرفنا انه السعال التحسسي هو اسبابه المواد او المسببات المؤرجات نحن اللي بتدخل للجسم بتسبب الحساسيه، فالوقايه هي بتكون بالابتعاد عنها. هلا من الامور الكثير معروفه بحساسيتها هي بتيجي على راسها غبار الطلع، المواد العفنه، العفن او الرطوبه بالبيت، مثل ما ذكرتي كمان على راس القائمه هو التدخين بكل انواعه، لانه هلا صرنا حتى عم نشوف خصوصي اذا الجو مغلق، يعني سواء تدخين او ارجيله او كل انواع الدخان، حتى دخان السيارات احيانا، البرفانات او العطور، ممكن كل شيء روائح. هلا مواد تنظيف، مواد اللي هي استخدامها بروائح واخزه، هي كلها بتحرض سعال تحسسي عند الاطفال. فنحن بالوقايه منها، بالوقايه الطفلي انا بنسبه كبيره من تكرر نواب السعال عندي منه. تماما. دكتورة، لو خلينا نحكي عن العلاج المناسب لموضوع السعال التحسسي. يعني هلا البعض بيقولوا انه في بخاخات خاصة لهذا الموضوع، البعض بيقولوا انه في حبوب خاصة لمعالجة السعال التحسسي. شو هو العلاج المناسب برأيك؟ هلا هو السعال التحسسي العلاج بالبدايه هو الوقايه، حتى انا ما وصلت لسعال التحسسيه. اهم شيء بالنسبه لنا حكيت، رجعت انا ارجع بس ركز انه نحن بتبدا المشكله عندنا بالانف، فبتبدا زياده الافرازات بالانف. لما بيصير في عندنا زياده افرازات وبيلعب الطفل بتوصل للحلق، هي بتحرض السعال عند الطفل. فانا بالبدايه اهم شيء اني انا رطب او نظف جوف الانف من المواد المفرزه بقطره سيلون فيزيولوجي او قطره معقمه، اي قطره موجوده عند الام. بالإضافة لبعض أحيانا نعطي هو سببه إطلاق الهستامين، فأنا عندي بعض مضادات الهستامين اللي بتخفف نسبة الهستامين، وبالتالي بتخفف ظهور الأعراض التحسسية. منها مثل ما ذكرتي إنه ممكن تكون عبارة عن حبوب أو عن شرابات هي مضادة للهستامين وآمنة عند الأطفال، طبعا نستخدمها لفترة. بالإضافة للأحيانا بالحالات الشديدة ممكن ناخذ بعض المواد اللي عن طريق الإنشاق لما بنوصل لمرحلة ما عاد عم يتجاوب الطفل عنا وصار لدرجة صعوبة بالتنفس، ممكن أخذ مركبات الإنشاقية اللي أحيانا هي الإرزاز، أو بعض موسعات الأصابات أو مضادات الاحتقان الخفيفة اللي ممكن تساعدنا بهي المرحلة. يمكن الصعوبة بالعلاج إنه يكون معه ربو تحسسي وينصاب بنزلات البرد، فبيكون أصعب. بصير عندنا شغلتين بيتداخلوا مع بعضهم، بتزيد المفرزات، بزيد التضيق، وبالتالي بتزيد كل الأعراض التنفسية. تماما. دكتورة رنا، بعض الأشخاص تقول لك إنه أنا ما بحب كثير المواد الكيميائية، الحبوب، الشراب، حتى الرذاذ، إنه بحاول يكون قبل خطوات استباقية من الأهل، ما بيحبوا يعطوا طفلهم هي المواد، فهنا بيلتجئوا للمواد الطبيعيه. بعض الاشخاص بتقول لك العكبر هو نوع مفيد بالنسبه للتحسس، في اشخاص بتقول لك لا ممكن يسبب لي تحسس اكثر، فانا بروح للمواد العشبيه، فانا ممكن اخذ حبه البركه او الحبه السوداء اللي يقال انه هي بتحوي نسبه عاليه من الكورتيزون، فهي بتساعدني على التخفيف من الحالات التحسسيه، مع بعض المواد العشبيه الاخرى مثل الشمره او اليانسون، الزهورات الى اخره. رأي الطب من ناحيه استخدام البدائل عن المواد الكيميائيه. هلا نحن اكيد دائما بنفضل اي شيء عن طريق المواد العشبيه، اي شيء عن طريق الاسعافات اوليه مثل ما بنقول بالبيت، او تداول اولي بالبيت عند الام. دائما هو حكينا بالعلاج انه هو ترطيب الانف، فانا بالبدايه عندي اهم شيء ترطيب الانف بالبيت. من الشغلات المهمه الثانيه المحافظه على كميه السوائل بالجسم، لما انا بعطي نسبه سوائل عاليه بالجسم هذا كثير بيساعدني على تمييع المفرزات وبالتالي طرحها. فمن اهم العلاجات اللي انا ممكن استخدمها هي اعطاء السوائل الدافيه عند الاطفال بالبيت، يعني قبل ما نراجع اي طبيب. من السوائل الدافيه طبعا كمان ما كل السوائل، ممكن ناخذ
بعض السوائل العشبيه، في عنا مثلا مثل الزعتر ممكن نستخدمه، النعنع، الزهورات، هدول بتزيد رطوبه المفرزات وبتزيد كميه السوائل بجسم الطفل. هلا بالاطفال فوق العمر السنه، طبعا نحن لانه بعمر السنه، تحت عمر السنه ممنوع استخدام العسل، فوق السنه عنا استخدام معلقه او معلقتين عسل يوميا كثير بيساعدني بحالات السعال التحسسي. من بعض الاعشاب كمان مغلي زنجبيل ممكن نستخدمه او الكركم، هدول علاجات عشبيه ممكن تساعدني بالوقايه من زياده السعال التحسسي عند الاطفال. تماما. دكتورة، يمكن يلي عنده مرض التحسس والسعال التحسسي أو حتى ربو تحسسي يمكن بيعرف هذا النقطة اللي رح أحكي عنها، أنه بنلاحظ أوقات بالصيف بتزيد أكثر من الشتاء. يعني لما الشخص بيبذل جهد أو لما الشخص بيتعرق أو بيتعرض لتيار هواء ساخن، دائما بتزيد عنده هي الحالة. شو السبب أنه هي بتزيد عنده لما بيبذل جهد أو لما يكون الجو صيف أكثر من الشتاء؟ هلا نحن قلنا التحسس او السعال التحسسي باي فتره، هلا بصراحه الذره اللي نحن بنشوفها لا بالربيع وبالخريف، بالصيف ممكن، فهو السعال ممكن يظهر عنا باي فتره من الزمن، هذا من اهم مميزاته. في حال تعرض الطفل لاي شيء من هدول المؤرجات، سواء حتى التيار الهواء البارد مثل ما ذكرتي ممكن يساعدني، الخروج من الفروقات الحراريه من جو سخن لجو بارد او تيار هواء بارد، هذا بيساعد على تقبض العضلات التنفسيه تبع القصبات فتضيق القصبات وبالتالي السعال. الجهد احيانا كمان ممكن يؤهب لزياده السعال التحسسي. الحيوانات، وبر الحيوانات او كل شيء بتدخله وبر، حتى بالشتاء الحرامات او الاواعي اللي فيها فرو، هي كلها ممكن تحرض عندي السعال التحسسي. فممكن بالصيف نتيجه هي بالصيف ممكن نشوفها كمان على سؤالك على الصيف بالكلور تبع المسبح، يعني اي شيء فيه مواد واخزه، اي شيء فيه فروق حراريه ممكن يؤهب لي لحدوث السعال التحسسي عند الاطفال سواء بالصيف او بالشتاء على حد سواء. تمام. كونك ذكرتي الكلور، فهي المواد التحسسيه بشكل عام بينصحوا انه يرتدي كمامه الشخص لما بده يقرب من هي المواد. هل فعلا الكمامه بتمنع هي الاشياء، خاصه هلا الطفل لو فات على المطبخ التوابل ممكن تسبب تهيج العطاس، السعله التحسسيه، بعض بخار الطبخ احيانا ممكن يضايق هذا الطفل. هل فعلا الكمامه بتحد من دخول هي المواد التحسسيه للجهاز التنفسي؟ مدخل الدخول نحن بنعرف للمواد المسببه للتحسس هو الانف او الفم، فلما انا بوضع الكمامه على الفم والانف حميت الى قدر ما من دخول المواد للانف، وبالتالي تحريض الجهاز المناعي، اطلاق الهستامين وظهور اعراض التحسس. فالكمامه شغله مهمه كثير، في احيانا في حال كان المنطقه معروف انه فيها مواد مهيجه، بس طبعا انا ما معقول انه مثلا احط الكمامه واقعد بمنطقه كلها دخان، فانا هي بهذا الحاله ما رح تساعدني. اقطع المؤرجات بالاساس هو الاساس، ممكن تساعد الى مرحله ما الكمامه بهي الحاله. تماما. دكتورة، يمكن مجرد الحديث عن الحساسية أنا دمعت عيوني شوي على فكرة أني مريضة تحسس من أنا صغيرة. بقى بترافق السعال التحسسي أعراض تانية، يعني بتحسي عن جد أنه حلقك هيك عم في حكة، بتحسي في تدميع بالعيون، بتحسي صار في رشح خفيف بالأنف، سيلان أنف طبعا. وبالشتاء كمان بتحسي حتى نوع الأقمشة بيسبب قد يكون احمرار بالجسم والى اخره. هل يا ترى هذا التحسس اللي مرتبط بالجهاز التنفسي له علاقة باشكال التحسس الاخرى يلي بتكون موجودة عند الشخص اذا هو بيعاني من التحسس؟ تماما، هذا اللي حكيته بالبدايه بآلية الحساسيه، انه انا لما بصير عندي حساسيه عند الطفل لما بتدخل المواد المحسسه، سواء اي نوع مواد محسسه، الجهاز المناعي عند الطفل عم يفرز الهستامين، فالهستامين لما هو بينفرز هو اللي بيؤدي لظهور اعراض التحسس. الهستامين ما بينطلق فقط انه انا بس على الصدر رح يصير عندي سعال تحسسي، بينتشر بالجسم كله. فاذا عندك تربه تحسسيه او تربه تأتبيه عند الطفل حيؤدي لظهور الاعراض بكل مختلف اعراضها، يعني مثل ما عم تقولي دموع بالعينين، بصير عندي سعال، بصير عندي سيلان انف، ممكن احس حرقه بالانف كمان، احس حرقه بالبلعوم نتيجه المفرزات اللي دخلت من الانف للبلعوم، بالاضافه
احيانا في عندنا تحسس الجلدي او التحسس العيني، كمان ظهور وحتى اذا بتاكلي شغله بهالمرحله بتحسي عم تحسسك. تمام. ممكن معروفه مثلا احيانا الفول السوداني ممكن يتحسسوا منه بعض الاطفال، حتى الاغذيه ممكن تحرض هي الحاله، بالاضافه للاقمشه اللي حكيتها قبل شوي. اي اقمشه بتحوي على وبر، نحن الوبر هو بالذات اللي بيدخل بيؤدي لافراز زياده الافرازات المخاطيه، وبالتالي زياده ظهور اعراض التحسس او سعال تحسسي عند الاطفال او حتى على الجسم يعني. تماما. دكتوره، ما في علاج نهائي للتحسس، هي مانا لمسه سحريه ما ممكن يتعالج. هل ممكن يكتسب التحسس بفترات معينه؟ مثل ما ذكرتي ممكن يكون الجو المنزل فيه رطوبه معينه. تمام. ممكن والد الطفل بيعمل بمكان فيه غبار، بيشتغلوا بالاسمنت او بالنشا، ايضا بيقولوا لك البودره الموجوده ضمن هي الاشياء ممكن تنتقل لهذا الطفل. هل هي ممكن تكون مكتسبه بالنهايه؟ وهل فعلا ما في علاج؟ هلا نحن هلا حديثا طلعت هي انه ممكن نعمل باتشات او التحسس الجلدي لنشوف من شو بيتحسس الطفل، وفي احيانا لقاحات اذا انعرف السبب الاساسي، ولكن المؤرجات او المحسسات هي عدد لا يحصى، فعاده عمليا انه نحن ما رح نقدر نتغلب، ممكن نخفف هجمات السعال التحسسي. كل ما زادت المؤرجات، كل ما زاد التعرض للمؤرجات، كل ما زاد التحسس عند الطفل، فبالتالي ممكن يكون مكتسب. نحن قلنا ببدايه العمر اول ما يكون ما بيصير عندنا ارج، لانه بيكون لسه ما تعرض لهالمواد المحسسه، بس بالتعرض المستمر سواء كان البيت فيه رطوبه، للعفن هذا بياثر كثير. احيانا كثير بيجي عندنا بعض الاهل بيشتغلوا بالعطور، فدائما تكون ريحه العطور دائما بالبيت، بتلاقي اطفالهم كل الوقت عم يسعلوا. لما بيكون في عندنا غبره بمنطقه في غبره او في عمار، بتلاقي الطفل الشتويه كلها عم يسعل. استخدام المنظفات بشكل كثير كبير، استخدام المنظفات، احيانا الدهان، هدول الروائح الواخزه وجودها دائما، هذا بيعمل مثل بؤره عم تتم تحرض التحسس عند الاطفال. فانا اذا ما قطعت هي البؤره ما في شفاء من السعال التحسسي. طبعا العامل التحسسي رح يتم مثل ما ذكرتي انه هو من الصغر لحد الان، يعني بيصير كبير بيتم العامل التحسسي، بس عاده الارتكاس مع العمر بيخف شوي شوي، بيصير يعني الاعراض اخف عنا. تماما. دكتوره، بالختام مع حضرتك، خلي ختام تواجدك معنا يكون علاجي مثل ما بيقولوا، كونه انا ذكرت الاعراض اللي بترافق الجسم والجهاز التنفسي بنفس الوقت. ببعض الاحيان يوصفون الأدوية أنه للتنفسي أريوس مثلا على سبيل المثال، أو الهستامين، وأي نوع تماما، وللجسم بيقولوا مثلا الكلاريتين، أنه في فرق بين لما يتحسس الجسم وبين لما يتحسس الجهاز التنفسي. هل يا ترى هي النصيحة بمكانها؟ لا بصراحة، لأنه نحن عادة سواء سميتيهم هي أسماء تجارية لأنتي هيستامين، جيل ثاني طبعا هدول، فأنا لما بدي أعطي أنتي هيستامين بدي أعطي أنتي هيستامين للجسم كله، بخفف نسبة الهيستامين، وبالتالي بخف عندي الأعراض التحسسية بالجسم كله سواء جلدية أو صدرية. هدول أسماء تجارية مختلفة، ولكن التركيب العلمي هو نفسه أنتي هيستامين. تماما. بختام حوارنا معك بنتشكرك جزيل الشكر الدكتورة رنا فؤاد فرهود، اخصائيه بطب الاطفال، على المعلومات القيمه المبسطه اللي وصلتيها لنا، وان شاء الله تكون وصلت للمشاهدين. شكرا لكم، تمنياتي بالسلامه لجميع